متلاقين وكيدوروا، وكيف العادة سونيا كتنقي الفالكو داكشي ديال الرومانسيه. وهنا غادي نمشي نيشان للبليصه فين كنسد عليهم باش نشوفها كيفاش دايرة وشنو خاصها. لقيت الحالة كيف العادة مرونة. زورو غير تابعني، ما عرفت شنو بغا. بان ليا غادي ندير واحد جوج ديال الاعمدة هنايا اللي غادي نغلفهم بالميكا، وهادو هما العواد اللي بيهم غادي نخدم، ولكن غادي نحتاج غير جوج يكونوا صحاحين. جبت واحد غادي نثبتو، من بعد غادي نجيب الثاني وغادي نحطو غير حداه. واحد القضية لاحظتها، الجنب ديال هذا الحيط هذا راه ما كاملش فيه ال brique، داكشي علاش غادي نعمرو بالحجر باش هكذا نثبت فوقو العمود. وراه كنخدم غير بشوية حيت الدنيا كاع فازقه، وفي اي لحظة الله يستر نقدر نزلق. وهنا غادي نهز داك العمود وغادي نثبتو مزيان ونحطو يجي من الفوق، وغير بشوية حتى يشد بلاصتو. كيف كتشوفوا الكليبات حاضين معايا ورادين البال. واحد القضية خصني ضروري نطلع ونشوف هذاك الحجر اللي تبت تما في ديك القنيته واش صحيح شاد في بلاصتو او لا لا. هنا كلشي مزيان. غادي نجيب العود الثاني حداه، وهنا غادي نجيب الميكا باش انني نغلف هذيك البليصه. بلاصة ما نغلف البيت كامل انا فضلت انني نغلف غير النص باش النص الاخر تدخل ليه الشمس ومنها يتنفس. في هاد اللحظة بغيت شي واحد اللي يعاونني في هاد الميكا، ولكن ما كاينش للاسف، وحتى من التليفون راني مثبتو غير في واحد البليصه ودركت شوية على الشتا. بديت كنلصق في ديك الميكا مع العود بالكرافوز، وان شاء الله في الاخير غادي تجي الخدمة متقونه وغادي يبان كلشي هو هذاك. كيف كتعرفوا هادشي راه غير مؤقت حتى تفوت هاد الاجواء ديال الشتا. شيطت واحد شوية الميكا جات مايلة بهاد الشكل هذا باش كتكالي ديك الشتا اللي كتجي من الجناب. وهنا سالا ليا الكرافوز، ضروري ما ندير عمارة اخرى. من بعد غادي نحاول نطلع الفوق باش نشوف داكشي كيفاش طلع، واش داكشي مفيني هو هذاك الميكا واش مكمشه من شي جهة اولا ميته على العود. دابا باقي ليا غير نضربها بواحد الشطيبه باش الماء اللي كيصب يدوز نيشان وما يوحلش مع هاد الاوساخ. حتى من هاد الموكيت بان ليا راه مكرفص، غادي نحيدو ونجيب واحد يكون نقي عليه باش نحطو ليهم فين يجلسوا. زورو ضروري يتعرف على الحاجة ويشمها مزيان قبل ما يريح فيها. وهنا تقريبا سالينا، الكليبات راهم مرتاحين، نقيت لهم البليصه ودرت لهم داك الموكيط، وحتى من الشتي راه دركتها من واحد الجهة. وهذه كانت اطلالة خفيفة.